كل التوفيق لمطعم مكسيكان برجر في منطقة الزعفرانية، منطقتنا 4 شوارع، نهاية 4 شوارع. حمودي تعال واحد. احلى وجبات الكنتاكي والريزو والهمبرجر من اشراف الشيف ايفال، او اللحم كله عراقي. وهاي الصاله وعندنا توصيل كل الزعفرانيه مجانا من جسر دياله لحد معسكر رشيد. مطعم مكسيكان برجر في الزعفرانيه 4 شوارع. يلا عمودي تذوق واعطينا رايك بالهمبرجر. هاي وكالة كلها امريكية، اللحم عراقي، هذا اللحم كله عراقي خالص. وهاي البنجر مفتوح، 3 وجبات همبرجر وبنجر ينزل لك. وهذا الريزو. الزعفرانيه 4 شوارع باشراف الشيف ايفال. واحلى رماش الوين منطقتنا الزعفرانيه، مطعم مكسيكان برجر. شو اسمه المطعم؟ وعندها كل الوجبات اللي تقدمها، البرجر لحم والسندويش والبرجر دجاج وجبات ستيبرس وجبات كنتاكي، كلها بمطعم مكسيكان برجر.